هو فين شارع خمسة؟ مش عارفة والله يا حبيبي، ممكن تسألي أي حد. بابا يا اولاد تروحوا بقى درسكم، ما تاخروش، ما تاخرش بره يا احمد، ما تاخرش طيب بره اهي. انا عايزه بس يبقى فلوس الدرس. فلوس الدرس، فلوس الحصه هاي دي بتاعتك اهي. طب وانا ماشي انت ايه يا بابا؟ طب ما انا عاوزه اتعلم زيها يا بابا. انت بص، انت مش شايف نفسك قد ايه؟ انت راجل يعني تنزل تشتغل تجيب الجنيه. يا بابا بس انا لسه صغير يا بابا. يا بابا يشتغل ايه ده في ابتدائي؟ انت يا هايدي ده صغير. صغير يا بابا، ده في ابتدائي لسه، يعني ما كملش حتى اعدادي او ثانوي. ينزل يتعلم يجيب الجنيه بنفسه. بس انا لسه صغير. لا يا حبيبي انزل. مفيش شغل يا بابا هيقبله، هو لسه صغير لسه في ابتدائي. لازم يروح يشتغل في شركه، يشتغل اي حاجه يعرف يجيب الجنيه يعتمد على نفسه. يشتغل اي حاجه زي ايه؟ لو انا فضلت اصرف عليه مش هيبقى راجل. لا انت تصرف عليه لغايه سن معين، بعد كده هو يبقى ينزل يشتغل. مش انت عايز تاخد دروس؟ تشتغل وتصرف عليها. انا كل اللي هدفعه لك هدفع لك المدرسه. مش هعرف يا بابا. يعني ايه مش هتعرف؟ يبقى انت مش راجل. يبقى انا بقى حرام عليك، ده لسه صغير. صغير بقى يطلع بقى عيل نوتي مش قادر يفتح بيت. طب انت يا بابا اشتغلت وانت قده؟ انا ويا خلاني اشتغلت وانا عندي 5 سنين. خمس سنين كنت بتشتغل ايه؟ مش عارف اشتغل. يبقى ما تاخدش دروس، يبقى انا ادفع لك ثمن المدرسه. عايز انت بقى تاخد دروس؟ عايز كنت بتشتغل ايه يا بابا وانت عندك 5 سنين؟ كنت مع اصحابك، كنت بمسح عربيات. مش عيب شغلي؟ مش عيب. ايوه بس مش للدرجه دي يعني. ينفع يا بابا؟ احمد روح انت يا احمد كده الدرس، وقول لمستر انا بجيب لك المره الجايه، وسيبني مع اختك شويه. طيب. روح يلا. يا بابا انت بتعمل معاك كده ليه يا بابا؟ حرام عليك. يا هايدي حرام عليا، انا عمال اغمز لك عشان تسكتي. لما اكون انا بزعق له كده ما تقعديش انت تدافع عنه. انا عايزه يبقى راجل، عايزه يبقى ناشف كده، ينزل ويعرف يجيب الجنيه ازاي عشان لما يكبر يعرف يفتح بيته ويشيل مسؤوليه. لكن انا لو على الفلوس كنت اديتها له عادي. انا بعمل كده عشان اخليه ينشف. ايوه يا بابا ماشي، بس مش في السن ده، الكلام ده مش وقته اصلا. يعني الكلام ده ممكن تقوله لما يخش ثانوي كده، لكن هو لسه صغير ودلوقتي محتاج فلوس، محتاج يجيب العاب، محتاج يروح المدرسه، محتاج يتعلم. هو ينزل يصرف على نفسه ازاي؟ مش عارف اقول لك ايه يا هايدي. انا قلت انت كبيره وهتفهميني. يا هايدي اللي انا بعمله ده لمصلحته، والله بعمل كده عشان خايف عليه. ده هو لما يكبر هيشكرني، هيجي يقول لي شكرا يا بابا انك طلعتني راجل. احمد احمد بص، خد الفلوس دي وروح انت الدرس، انا مش عاوز اروح. انا مش عاوز حاجه من بابا ده. لا والله هتاخدها. هو ايه اللي مش عاوز حاجه؟ انا لسه صغير لسه مش عارف اشتغل. انا عارفه انك لسه صغير وعارفه انك مش هتعرف تشتغل، عشان كده انا بقول لك خد الفلوس وانا بتصرف. انا عارفه اجيب منه فلوس ازاي. انا مش هاخد منه حاجه عشان هو دايما مش راضي يديني فلوس، ولا بيديني فلوس الدرس وعاوزني اشتغل. وانا بص هقول لك على فكره، هو الفلوس اللي هيديهاني انا هديها لك وانا هطلب منه تاني، هو طالما هو بيرضى يديه. يا احمد انا اختك والمفروض اساعدك، يعني اختك الكبيره المفروض اقف جنبك واساعدك، وانا عارفاك يعني انت كمان بتحب الدراسه ونفسك تطلع مهندس. بس انا هطلع مهندس وهتعدي الدنيا كلها ومحدش هيتدخل في حياتي، وانا هطلع مهندس وهشتغل مهندس. والله العظيم انا عارف اجيب الفلوس ازاي ومش هقول على جنيه تاني. طب استنى. طيب والله يا رب بابا بيعمل معايا كده، انا هشتغل واحقق حلمي واطلع مهندس وهعرف اجيب الفلوس ازاي. ماشي يا بابا، والله العظيم مش مسامعك. انا مش مسامعك. ماما انا مبسوطه قوي اللي انت بتفرجيني. طنط هو حضرتك يا اما تشوفي لي شغل يا اما تديني فلوس المدرسه عشان عايزه اكمل بقيه تعليمي. حبيبي ربنا يسهل لك. طنط بصي والله العظيم انا مش عارف، بس بابا ما بيديش فلوس وانا نفسي اخش كليه هندسه، فيا حضرتك تشوفي لي شغلانه اشتغلها يا اما تيجي تدفعي لي فلوس المدرسه. انا مش عاوز من حضرتك فلوس، انا عاوزك تيجي تدفعي لي فلوس المدرسه. لا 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 عمو عمو بص هو انا مش بشحت والله، بس انا بابايا مش راضي يديني فلوس الدروس، فممكن اي حاجه ادرس بيها؟ انا اسالك بس يا عم انا مش شحات. في ايه يا عم؟ انت هتشتغل نفسك؟ في حد بيشحت فلوس دروس؟ ما انت مش قد التعليم بتتعلم ليه؟ يلا يا عم اتكل على الله. روح روح يا نسا. نسا ممكن اقعد اتكلم معاك شويه؟ تمام اتفضل. هو ممكن تساعديني بحاجه؟ بص هو انا والله مش شحات، لكن هو بابايا مش راضي يصرف عليا وانا عاوز اكمل وعاوز اخش كليه هندسه، وممكن تساعديني باي حاجه؟ بص والله انا عارفه انت مش شحات، برضو انا عارفه الشعور ده، بس انا برضو كمان بمر ده ومامتي ما بترضاش تصرف عليا. هنعمل ايه يعني؟ نسرق؟ نسرق؟
تصدق فكرة؟ انت خدتها من على لساني كده؟ انا مستحيل اصلا. اه نسرة، يعني هو انت مش عايز تخش كلية هندسة؟ طب وريني بقى هتخش كلية هندسة ازاي؟ روح اتحايل على باباك، لو اداك اصلا فلوس يبقى تخش كلية هندسة. فانت بقى لو عايز تخش كلية هندسة اسمع كلامي. شايف الست اللي هناك دي؟ اه. هي معاها شنطة، روح خد الشنطة. بس ازاي دي متعلقة على كتفها؟ يا عم مش لازم الشنطة، خد موبايل، خد أي حاجة، اللي يجي قصادك خده. اتفقنا، بس محدش فينا يبلغ عن التاني. ماشي. قشطة. طنط ممكن أسأل حضرتك على حاجة؟ اه اتفضلي. هو فين شارع خمسة؟ مش عارفة والله يا حبيبتي، ممكن تسألي أي حد. سيبني سيبني. حرامي أنا مش هسيب آخر في الاسم. خلاص خلاص يا أستاذة. خلاص يا استاذ الموبايل بتاعك اهو. بس ده قليل الادب عشان يعمل معايا كده. معلش يا استاذه خلاص خليه يروح الاسم يتربى. مش مستاهل اسام، مش مستاهل اسام خلاص عشان يروح الاسم يتربى. خلاص انا هشوف انا الموضوع ده. معلش نتأدب. انت موبايلك معاكي و اقف يا دي هنا يا اقف هنا اكلمك كده. ايه اللي انت ماسكه كده ليه؟ ما تسيبه. ايه اللي اسيبه؟ استنى انت مين انت؟ هو انت ماسكه كده ليه؟ ايه اللي انا ماسكه كده؟ انا قلت انت مين؟ انت هو ده كان هيسرق سرق موبايل والست ما كانتش هتسيبه غير في الاسم وانا اللي حشت عنه. انت بتسرق؟ انا ليه انا بقول لك خليني اعمل كده؟ ليه عشان كده كل ده عشان كده تسرق؟ ما انا عايز اكمل تعليمي. كمان ما كانش ساعدك. ما انا قلت لك هساعدك انت اللي ما رضيتش. انت بتسرق عشان تكمل تعليمك؟ اه بابا ما كانش يرضى يديني فلوس. طب وانت عشان مش عايز تكمل تعليمك؟ هو ما كانش يرضى يديني فلوس. تكمل تعليمك بفلوس حرام؟ انا قلت لك هساعدك انت اللي ما سمعتش كلامي. هو بابا ما مش بيديكوا فلوس ليه؟ بيقول له انت عادي المفروض تشتغل. ابوك بيقول له كده؟ اه وانا لسه صغير. طب استنى بقى انا هكلم بابا عشان يجي يشوفك. الو؟ ايه؟ فيها هايد؟ فيها يا احمد؟ مفيش حاجه يا استاذ. ماشي في ايه؟ عرفني في ايه هايد؟ شوف شوف يا بابا اخره اللي انت عملته. وشوف عمل ايه؟ عمل ايه؟ راح يسرق موبايل واحده ست. اوعى بس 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 اوعى تربيه. اوعى تربيه. انت هتربيه في ايه يا عم؟ انت تشوف تديله فلوس وتخليه يسرق وتيجي تربيه. يعني انت السبب، انت اللي وصلته لكده. اللي انت عملته ده انت اللي وصلته لكده يا بابا. في كده ده ده اشتغل ده ده سن يسرق ليه؟ اه اسمعني بس هو بيسرق عشان مش لاقي حد يصرف عليه. استنى يا بابا يا استاذ اسمعني بعد اذنك. انا عندي عيال قده. ده يشتغل ده سنة ده سنه يشتغل. ثواني يا استاذ انا كنت عايز اخليه يعتمد على نفسه. يعتمد على نفسه. هو عنده انت عندك كام سنه يا ابني؟ انا عندي ده لو ضربت فيه هديك في 60 داهيه. انت مجنون؟ في حد يشغل عيل زي ده؟ طب يلا يلا نطلع نتحاسب فوق. اوكي بس بالامانه يا استاذ اعرف قيمه النعمه اللي في ايديك وحافظ عليها. يلا خافش يا حبيبي ما تخافش. تعالى هتضربه يا باشا. خلاص هتضربه يا عم. مش هضربه يلا ما تخافش والله هديكوا الاسم انتوا الاثنين يا عم. خلاص بقى يا انت تعلمنا اعلم ازاي.